تحتشمي، من الأفضل إنك تحتشمي. صح. لك تقبريني تقبريني وتطلع على قبري بالكعب العالي، بلكي تتفركشي وتنزلي بدالي. اخبط صاروخ، والله صاروخ نووي. ابوك ارهابي، بتعرف ليش؟ لانه جاب صاروخ زيك. بس انت بتعرف اللون الاسود انا مش من انصاره، بس المهم الحشوة.